اليوم مميز جدا لأنه راح نصنع سوا بيت الهالوين الكيوت باستخدام صلصال الفوم اللطيف والألوان الرهيبة. راح نشوف كيف بيصير البيت خطوة بخطوة، وصدقوني النتيجة رائعة. يلا خلانا نبدأ ونشوف سحر الهالوين مع بعض. بيت الهالوين الكيوت جاهز. لو أعجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناة لتشوفوا المزيد من أفكار الصلصال الممتعة. واكتبوا لنا في التعليقات أي شكل تحبوا نصنعه في المرة الجاية.